حمام الهنا عمي ابو فهمي. الله يهنيك بابا. يا ميسر يا كريم. يا عيني يا عيني عليك يا عبدو، الله يعطيك العافية. ويعافيك. ايوه، شو هالميات الصراف اليوم؟ يا اهلين. يا ميسر يا كريم. السلام عليكم. اهلا ابو فهمي، نعيما ان شاء الله. الله ينعم عليك ويرحم والدينا والديك بابا. عود خذ لك سيجارة. يا عيني عليك، ان شاء الله ما اكتب لها هالقعده يا حسني يا فندي. تسلم يا ابو فهمي. الله يسلمك. تسلم. يا حبيباتي انت وابو صياح. العمر الطويل يكفيك شره. مدوح حرة ابو فهمي. اهلين. تسلم. لا يا هيك اصحاب يا اما بلا انت وابو صياح يا حسني يا فندي. يا سيدي ابو صياح شهم وبيستاهل كل خير. والله وانت كمان احسن يا حسني يا فندي. بالله الكريم كل ما بفوت وبطلع على الحمام وبشوفك هيك مهتم بهالحمام كانه الك بغياب ابو صياح، قلبي من جوا بينتعش يا حسني يا فندي. هذا واجب يا ابو فهمي. الصديق اذا ما ضحى قدام صديقه شو الفايدة؟ ايه والله، الله محيي اصلك. دخلك يا عيني. ابو صياح امتى رح يرجع من شهر العسل بالسلامة؟ يا سيدي رجع امبارح بالليل. شو هالحكي؟ واليوم رجاي على الحمام. الحمد لله على السلامة. الله الحمد لله على يسلمك. السلامة. بالله عليك متى ما وصل الحمام بعت لي عبده لعندي خليه يخبرني مشان اجي يسلم عليه بابا. تكرم على راسي. والله تبعته لمركز المختار لانه انا قاعد هنيك سيدو. صحيح والله نسيت اني بارك لك. هو المفروض نحن نهني انفسنا انك صرت مختار حارتنا. الله يهنيك يا حسني يا فندي، الله يهنيك. خوش انت بتعرف هي الشغلة مو جديدة علي، انا كنت سابقا مختار مو هيك؟ بعرف، ورجعتك من حظنا. تسلم تسلم يا حسني يا فندي. من حال شو اخبار غوار؟ ما كنا ناويين ترجعوه على الشغل بابا؟ والله يا ابو فهمي انا حاولت كثير مع ابو صياح. ما في فايده. وبيني وبينك الحق معه. والله الحق معه يا سيدي. هالغوار الله يصلحه ما بيرجع عن فصوله الخايسة، اخلاقه مو تمام. مع ذلك راح احاول، بس يجي ابو صياح بدي اعمل محاولة ثانية. نحن لازم ناخذ غوار على عقله. ايه والله البركة فيك يا حسني افندي. غوار بيحبكم كثير، بعدين قال لي قال في لكم اغراض ضايعة عم تدوروا عليها، ان شاء الله لقيتوها بابا. بس يا ابو فهمي لا تذكرني دخيلك، ما لقيناها. سيدي قول يا هادي يا دليل. خاطرك بابا. الله معك يا ابو فهمي. يا هادي يا دليل. حسني افندي صحيح رح تحكي مع المعلم مشان يرجع غوار؟ ايه انت شو رايك؟ يا ريت يا حسني افندي يا ريت. بعد كل اللي عملوا معك؟ انا سامحته لغوار، عشرتنا بهالحمام الها حق. ايه مسكين، يا ترى شو صاير فيك يا غوار بلا شغل؟ لك اخي ليش؟ لك مشان شو بدي اشلح؟ يا سيدي تعليمات الدكتور هيك بتقول انه كل مريض بده يفوت لعنده لازم يشلح عن صدره. لك بس انا ما في لزوم اشلح عن صدري لانه ما في لزوم ولا في لزوم، يعني بدك تشلح يعني لازم تشلح وخلصنا بقى. لا سيدي ما بدي اشلح. تفضل. ما بشلح. ما بتشلح؟ ما بتفوت عند الدكتور؟ لا سيدي بدي فوت لعند الدكتور لاني موجوع وما بدي اشلح. يا سيد لازم تساير. لك اخي مو هيك المسألة، ما عم تفهم انت، انا مو مشان. لك يا اخي شو بدك تساوي؟ هيك عقلية الدكتور حسني، انا لا جاي لا انفحص ولا اتعاين. إيه؟ جايب له برقية معي ومع ذلك شلحوني. تفضل. سيدي مهما صار ايش ما صار يصير انا ما بشلح. بدك تشلح غصب عنك، بدك تشلح. لك استحي عيب عليك. غصب عنك. لك استحي شو عم تشلحني؟ بدك تشلح غصب عنك. شو هالعياط هاد؟ شو في؟ دكتور حسني عفوا، في حضرته المريض مجنون عم بيعيط بده يفوت لعندك وما كان يشلح عن صدره. دخل لي يا لشو؟ حاضر. فوت عند الدكتور. تفضل. دكتور، دكتور، هذا الممرض تبعك بده يشلحني مع انه انا مالي جاي انفحص. بدك تشلح غصبا عنك، انا مالي فاضي كل مريض يقعد يشلح ويلبس قدامي، بدي اشوف شغلي. دكتور بس انا مالي جاي مشان. بدك تشلح عم اقول لك غصبا عنك، انا ما بتفرق معي ابدا، يا اما تفضل. دكتور انا جاي مشان بدي. يا ابني عم اقول لك بدك تشلح. لا سيدي ما بدي اشلح. بدك تشلح. لا ما بشلح. تشلح. ما بشلح. تشلح. ما بشلح. بشلح. ايوه هيك. ما بشلح. تشلح. ما بشلح. تشلح. ما بشلح. بدك تشلح. انا اللي بشلح. امرك دكتور. بشلح. شلونك مدمزيل؟ الحمد لله. مدمزيل بتعرفي نمرة الأطفائية؟ مشان شو؟ تليفون الأطفائية. مشان شو؟ عجلي في حريقة. وين قلي؟ بقلبي. سلامة قلبك. الله يسلمك ويحفظك، كيفك مدمزيل؟ الحمد لله. أنت هون بتشتغلي عند الدكتور؟ أيوه. أي بدي أسألك سؤال. تفضل. مخطوبة شيء؟ أبدا. تتعرفي على واحد شاب ظريف اسمه غوار توشي؟ ما في مانع. تعرفيه شيء؟ أبدا. محسوبك غوار توشي، غوار بمشعل توشي. تشرفنا. يا خالتي دخيلك يا بيي. تعا تعا قرب. آخ يا أم غوار، تعي شوفي ابنك شو صار فيه يا أم غوار. بسيطة لك ابني، يا بسيطة. بيي دخيل الله. لا. شو هالوجع؟ شقريني مدمزيل، شقريني. تكرم. يا بيي دخيل الله. اسندني دكتور. تعا حبيبي تعا. يا بيي. ايوه مد رجليك. اخ لك يا ابني انت فوق وجعك ملبك حالك بالمشي، الشحاطة ليش مخلي الخيط تبعها رابطها ببعضها؟ دكتور هي اللي باعني الشحاطة الله يلعنه غشاش. ليه؟ باعني اياها خيطها قصير ما بنمشى فيه، بدي رجعها اشتري شحاطة خيطها اطول مشان اقدر امشي. لك يا حبيبي هذه عادة الشحاطة عند البياع لما بتكون جديدة صحيح بيبقوا رابطينها بخيط، لكن لما بيشتريها واحد بده يلبسها بيقطع الخيط ليقدر يمشي. دكتور إذا قطعت الخيط ما بيعود برجع لي إياها وبيعطيني واحدة خيطة أطول. اصطفل مثل ما بدك الحاصل. آخ دخيل الله دخيل الله. على مهلك. على مهلك، طول بالك يا ابني. يا خلتي. خذ نفس. شكرا دكتور، شكرا. خذ نفس. شو شكرا؟ ممنون دكتور، ما في بالعادة. لك شو ما في بالعادة؟ خذ نفس عم اقول لك. دكتور ما بشرب أرجيلة، وين جاي تعلمني على أرجيلة؟ مو أرجيلة، خذ نفس، شهيق وزفير يعني، اعمل شهيق وزفير. شهيق وزفير، شهيق وزفير، شهيق وزفير. لك لا لا، شهيق وزفير يعني تنفس بدون حكي. ايوه سعول. كمان كمان. ما عاد معي. سعول. خلصوا السعلات معي. سعول. ما شاء الله سعلتك مدوزنة كمان. ايه دكتور طول الليل امبارح عم بتمرن على السعلة. سطح لشوف، سطح على ظهرك. يا الله اسندولي. على مهلك. اخ يا بيي. شو ها؟ واقف لشو؟ لك رجع السطة. اخ يا لك عود. اخ يا بي. لك شو هاد في خشخشة ببطنك؟ ايه دكتور بالع شو اسمه دزينتين معالق شاي. دزينتين معالق شاي ليش بالعو؟ لانه الصيدلي اعطاني شراب مشان السعلة. ايه الفرمشاني، شراب مشان السعلة، فهمت شلون؟ ايه قال لي خذ كل يوم 3 معالق شاي. ايه بقى كل عم باخذ كل يوم 3 معالق، خلصوا المعالق من عنا من البيت والسعلة ما راحت. شو هالادوية هي؟ صحيح. لا شو هالبني ادمين هي؟ يا بيي دخيلك دكتور بالمناسبة. ايه في عندك دواء للبسامير شيء؟ ايه طبعا. رجلي عم يهلكم بسامير. بسيطة لشوف، ورجيني شلح. عم بحسن بمشي من البسمار دكتور. شلح لي جرابتك، جراباتك لشوف. اوف ليش هيك هي الجرابة فاتحها من هون؟ هاي دكتور الموضة تبع السنة. الموضة يعني انت فاتحها قصدا؟ انا فاتحها دكتور. هذا الزمان اللي فتح جرابتي. يا لطيف ارحموا عزيز قوم زل. بسيطة. اخ يلا وملزقة كمان. يا بي اشلح لي الثانية. الثانية ما بتنشلح دكتور. اوف ليه؟ مرسومة رسم. لك ايه والله راسمها؟ هي جرابة نفسية بسيكولوجية. ها اخ ورجيني لشوف. اخ يا بيي، ما في بسامير برجليك يا ابني؟ دكتور مو برجلي البسامير. لكن الشحاطة. شحاط؟ عم بتضايق كثير. إيه هي عند سكافي بتداويها. اخ يا بيي، شو مضروب شي من رجلك انت سابقا؟ في كدمه هون عند كحلك. لا دكتور مو كدمه هي. لكن هي غمازه. غمازه؟ ايه غمازه بالرجل؟ لانه لما امي كانت حبلة فيي، ايوه، شافت ولد حلو له غمازه هون، توحمت عليه، فهمت شلون؟ توحمت عليه وحكت رجله. قام طلع لما خلقت انا طلعت الغمازه برجلي وطلع لي بسمار بخدي. شوف يا حبيبي يا حبيبي. اخ يا بي، شو هالبني ادم يا خلتي. اخ دخيل الله دخيل الله. مدلي رجليك لشوف. انا بعتقد حذرت شو معك. حذر شو معي؟ انا بعرف شو معك يا بنتي. جيبي لي المرهم F12 اذا بتريدي. اخ يا بي، حذرت دكتور شو معك؟ إيه يا سيدي معك حزير. انت عجزات؟ معي 3 ليرات و20 قرش. لك يا ابني عم اقول لك شو معك، انا شو معك مرض يعني بقصد. ايه هذا معه روماتيزم او عرق الانسر. يا اخي يا بيي دخيل. انت حظك كبير. شو اسمك انت عمو؟ غوار. شوف يا سيد غوار، انت حظك كبير، اجاني اليوم مرهم. إيه؟ مسكن للاوجاع. ايوه. بشكل سريع جدا، يعني بلحظات بتلاقي زال الالم كله. ان شاء الله دكتور بهمتك. طول بالك. لنا غيرك دكتور. ها اخ يا بيي اخ. طول بالك انت ضويج. اخ يا بيي اخ. ضويج انت. اخ ولي. لا تخاف لا تخاف. اخ يا بيي وينك؟ انت قلت لي اسمك غوار؟ نعم، ابن مشعل الطوشي. بنتشرفنا. إيه؟ شو بتشتغل انت عمو؟ انا بشتغل عند ابي دكتور. عند ابوك. ايه. وابوك شو بيشتغل؟ بطال، ما عنده شغل. اريح. اخ يا بيي وين تركتني ورحت؟ شلون شايف هلا المرهم سكن؟ دخيل الله وين تركتني ورحت يا بيي؟ وين راح ابوك ليه؟ طلع على الضيعة، غري قلبه على حمارة تبعنا. ايه، باعتبار حمارتنا دكتور عم تلد. ايه بدها تخلف. ان شاء الله عقبال عند عرسانك دكتور، ما في مثل الاولاد، من خلف ما مات. صح، خصوصا اذا خلفه مثل حكايتك. اخ يا بيي. شلون شايف لي؟ والله دكتور عم يزيد الوجع. شو هالحكي؟ والله عم يزيد، ما في فايدة. إذا المرهم المسكن مو ممكن. إذا بتريدي حضري لي الأدوات المعقمة. اخ يا بيي. شوف يا حبيب قلبي. نعم. في عندك هون عرق صغير بالكاحل. إيه؟ بدي اسحب لك اياه. ايه. عمليتها ما بتستغرق 10 دقائق بس، بس بدك تتحمل الوجع شوي. بس ولي دخيلك دكتور بنجني حتى ما احس. ايه بعمل لك بنج موضعي. طيب لا كلي خليني كلني اتخدر، ما فيني اشوف انه. طيب عم تسحب لي شيء. منيح، قلبك منيح ما في مانع، بعمل لك تخدير عام. معه عرق الانسر، راح اسحب له العرق من كاحله. طيب.